صاحب القائد بتاع التليفونات اللي بيقولوا عليه. فين العروض يا صاحب ام 2000 اللي انتوا بتتكلموا عليها دي دايما في النت وبتاع، وتقعدي تقول لي 2000 وانا القائد ومش القائد؟ فين عروضك دي يا صاحبي؟ يا عم واحد الله صلى لا على لا النبي، انت لا عايز ايه دلوقتي؟ انا عايز حاجه ب 2000 جنيه اللي انت بتقول طب عليها. لو ما فيش حاجه ب 2000 جنيه فرجني كده اللي عندك ابو 2000 جنيه. هتعمل ايه يعني؟ انا لو مفيش بقول حاجه لك ب 2000 هنعمل جنيه؟ مشكله جامده هنا، عشان انت دايما تطلع تقول حاجات ب 1600 حاجات ب 1000 ورينا الحاجات اللي هي بتاعت الغلابه اللي عندك دي. صلى على النبي كده معانا عليه الصلاه والسلام. بص ده انا منزل له فيديو وعندي حاجات تانية منه. تمام. يا 54 64 اوبو بصمه تمام. في الجنب، حاجه محترمه جدا. تمام. ب 2700 جنيه. تمام. وانت معايا دلوقتي لو يلزمك ب 2500 جنيه تمام. عشان انت جيت له وقدرتني. وده اوبو 12 تمام. رامات 3 ومساحه 32 جيجا. تمام. الفيديو بتاعه نازل ب 1800 جنيه ليك انت دلوقتي، وانت واقف ب 1600 جنيه. تمام. تمام. ده هواوي نوفا 7 اي رامات 8 ومساحه 128 جيجا ب 2200 جنيه لو انت تشتري دلوقتي. عايز ايه تاني عروض غلابه اكتر من كده؟ نعم. عدك مبسوط؟ مبسوط يا معلم. مرضي؟ مرضي. قول للناس ان انت مرضي. مرضي صح. واهم حاجه ايه؟ تصلي على النبي. خلاص كده.